الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. قال النبي صلى الله عليه وسلم إن لكل قوم عيد وهذا عيدنا. الله أكبر الله أكبر الله أكبر عيد. الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. واستحق لكم أن يغتسلوا وطابوا وتطيبوا والبسوا أحسن ثيابكم وقولوا قبل الصلاة من تمر فطر أو شيء حلوا واستمعوا إلى صلاة العيد وقفوا سرا واستقيموا بعد خطبتين فتفوزوا في الدارين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكبروا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الحمد لله الحمد لله عبد الله भेज दो ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم اغفر मेरी जानिब से और कमेटी की जानिब से ये मुबारक और जो भी अगुवा है इंशाअल्लाह कमेटी वाले पूरी जिम्मेदारी के साथ काम करेंगे. आप रहिए और कमेटी जायजा रुकिए और जिला कमेटी में और मार्केट हजार जाए तो रुक सकते हैं. और ये नौजवान का खास भाई आए और उन्होंने जो भी कुछ किया है उनको शुक्रिया भाई वालों का शुक्रिया. और हम ये इतना होते हुए कि पुलिस वालों का भी हम शुक्र अदा करते हैं. ज़्यादा पुलिस वालों का थैंक्स करते हैं और सबको हम थैंक्स और शुक्रिया.